شفت مساجله وجدا عجبتني. الله يحفظك بعد. بينك وبين حسن. نعم. فنريد نسمع هاي المساجله، هذا الطلب من يمه حاكينا. نعم. انتم. طبعا هي المساجلات هواية عندي ويا ابو منتظر. اي. كل ما اشتاق له ادحش بيه على قولته هنه. خوش. فنشرت story. نعم. رباط يمكن قلت انا الذيب ونابه يخوف. اي. وانت هواية عليك الشات، فدخل لي هو، صارت المساجله ولاده يعني عفوية صارت. حلو. اي. اي نسمعها. منو اللي بدا بيها؟ ابو منتظر. اي. قلت له اسد غابه تراني ولا تردنا ذياب. قل له هسه، لا تقل لي قلت له، انت قل له اسد. نعم. قلت له اسد غابه تراني ولا تردنا ذياب، وضم كشره سنونك لا نذبها تراب. الله الله. اسد غابه تراني ولا تردنا ذياب، وضم كشره سنونك لا نذبها تراب. خوش. فعلك ما مبين ختله نص الليل، انا بعز النهار بصيدي ومنهاب. ايه. الشات بحجمك من السولف، واحنا الصيد نجيبك باب. الله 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 الله. اي رديت عليه قلت انت له هسه يا دور، هو يا دور. هو الاسد وانا الذيب. خوش. نعم. اي الذيب ايش قال له؟ قلت له انا الذيب الامعط بالفعل معروف البر في عناب ترس دم وصوف. الله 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 الله. انا الذيب الامعط بالفعل معروف. ايه. البر في عناب ترس دم وصوف. خوش. لا ظلمت تردني ولا عرفت الخوف، وانت بغابه نايم من تصيد زحوف. الله الله. انت الفعلك ما بي طول الشارف. ايه. تاكل ربعك بس يجوع. الله الله عليك. إيه؟ قلت له انا اسمه ابو خميس. ايه. انا اسمه ابو خميس بالفعل معروف. خوش. انا اسمه ابو خميس بالفعل معروف، ويا غاب العطبها تهج كلها صفوف. الله الله. انا اسمه ابو خميس بالفعل معروف. ايه. ويا غاب العطبها تهج كلها صفوف، وعلمني بفعلك يا التهلس الصوف. إيه؟ ترد عليهن من تتضايق دوم افعالك دونيات. الله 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 الله. ايه. ايه قلت له مثل ذيب الرحاب بهيمة ما شفناك. ايه. مثل ذيب الرحاب بهيمة ما شفناك، ولا طريت ظلمه واتفق وازاك. ها. مثل ذيب الرحاب بهيمة ما شفناك، ولا طريت ظلمه واتفق وازاك، ولا ماخذها قوة وذابح بيمناك. إيه؟ بس خاتل بغابه وحاقر الوياك. الله. انا مخوف قلبي اللي ينطر وانت تخوف الوياك. الله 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 الله, الله. ايه ايش قال له الاسد؟ قلت له انا اللي بالشجاعه مضرب الامثال. ونعم. انا اللي بالشجاعه مضرب الامثال، وحق بزود اجيبه وبيه ما حد عال. الله الله. لا بر العصاني وعرش فوق جبال. ايه. لا بر العصاني وعرش فوق جبال، تخش بحفرك من تتضايق، وين افعالك يا الغدار؟ الله الله الله. اي الذيب. ايه قلت له انا الموش مثلك شايعة العلوم، ذباح الهراف وصيت ما مضموم. الله الله. اطر هيمه بظلام تنشف الزردوم. ايه. الجن والبشر حارمها طعم النوم. ايه. يخوفنا بعندي وكلها بي تلوم. خوش. يوسف ما اكلته وانا بي متهوم. الله. يوسف ما اكلته وانا بي متهوم. ايه. يلي بربعك تفرهد ما غزيت القوم. الله. كون علي الزود افعالك شاتل يوسف شات هموم. الله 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 عليك. ايه. قلت له تهمه وبيك يوسف شي غدر طبعك. خوش. وانت بالفعل ما شيمت ربعك. تهموا بيك يوسف شي غدر طبعك. ايه. وانت بالفعل ما شيمت ربعك، مكونك موش قدها جابك انت وياي عمش ما تسولف ما حد يسمعك. ما حد يسمعك. المثلك ما له حكاية وياي، تكتر عن بعيد تكتر. اي. قلت له انا الطير شلوه وعند خوش اخبار، ويوسف شل الذنبه وانا مو فيار. جميل. انا الطير شلوه وعند خوش اخبار، ويوسف شل الذنبه وانا مو فيار. وانت الوجهك اسود وانت همت بعار. ها. نابك طاح قالوا وبخميص صار. عزبة واو الاخضر والعرين انهار. ها. تبرنا ولاد من اكبر، وانت الواوي بيس بيك. الله. قلت له المضرب للشجاعة شلون عزبه يصير؟ خوش. المضرب للشجاعة شلون عزبه يصير؟ ويا الافعالك رخيصة وافهم التعبير. من تجوع بطنك ترد للخثيان، عرق وجهك وقع ومنين لك تقدير. الله الله. اي رديت عليه قلت له ابو خميس غشيم وغلط بحسابه، وصدق روحه دايم ملك بالغابه. ابو خميس غشيم وغلط بحسابه، وصدق روحه دايم ملك بالغابه. اللي يوقع ماي وجهه بطيحة نيابه، عارك روح طمه وزامط ذيابه. الله الله. انا المات بوكره معزز، وانت بعار الواو تموت. الله الله. الله. الله الله. قلت له فعلاني يشيم وانت فعلك وين؟ خوش. فعلاني يشيم وانت فعلك وين؟ 3 ايام واجف حارس على حسين. فعلاني يشيم وانت فعلك وين؟ 3 ايام واجف حارس على حسين. الله. لو انك طير شلوة كا وقفت وياي، بس انت خنيت ولا توفي الدين. الله. مكونك قدها وتد الواجب، موش تتخم بالعربان. الله الله. ايه قلت له لو انك صدق قدها وبالفعل فارس، ويا حسين فازع ما صرت حارس. الله الله. لو انك صدق قدها وبالفعل فارس، ويا حسين فازع ما صرت حارس، او تظل اسود وجه ما تنغفر لك هاي، وابيض وجه ما ميت مثل عابس. الله. الروس انباقت منك بالطف، وانا ما طابق يفن ومبيوك. الله. الله عليك. الله. قلت له على اسم تسمى يا جليل الراي. على اسم تسمى يا جليل الراي، الاسد فعل الشجاعة كون تدرب هاي. جميل. لو ان بيك الكفاية شاصرت وياي، ودون حسين نحام وننطر، مو شد احلف بالوديان. الله الله. ايه قلت له حق الله حكيته بهاي ما زليت، عشت هارب زمان وذله ما ذليت. شفت نابك كسرته وكلش توازيت، طفحت بغيره وانك طفح لاهل البيت. لاهل البيت. هاو الزام طرد متندم، هاو الزام طرد متندم، يطلب عون من اهل البيت، الزام طرد متندم.